باب أحكام النون الساكنة والتنوين. وكلهم التنوين والنون أدغموا بلا غنة في اللام والراء ليجملا. وكل بينمو أدغموا مع غنة وفي الواو والياء دونها خلف تلا. وعندهما للكل أظهر بكلمة مخافة إشباه المضاعف أثقلا. وعند حروف الحلق للكل أظهرا ألا هاج حكم عن مخاليه غفلا. وقلبهما ميما لدى الباء وأخفيا على غنة عند البواقي ليكملا.